القسنطينة جوية 12 تاع الليل. في la gare routière عرضونا بالسيوف هكذا. كي نزلنا من الطاكسي احنا نجريو هربنا. كي هربنا ما كاش، كاين الواد لتحت. صوتينا، كي صوتيت الواد طرطقو رجليا، قبضتني الدوخة، ما كاش وين نروح. تماسكيت في واحد الحشيش بت غير فما. غدوة من ذاك الصباح بالجمعة كي نضت جوا نعيط la police باش يجيو يعاونوني ولا les pompiers، مكش اللي حب يجي، كاع كانوا قاعدين يضحكوا. بداو يتيروا عليا بالحجر. كي بداو يتيروا عليا بالحجر هبط هذاك الصوت رماني داخل، رماني للواد. كي رماني الواد واحد ربع ساعة هكاك باش جا واحد البوليس يعيطوا les pompiers كذا باش طلعوني للسبيطار. قالوا لي ما بك والو، طاولي واحد l'ordonnance، قال لي هاك شريتو، قال لي هاك normal ما بك والو. تلاقيت بالسيد فما، طالي فيستا وتريكو، طالي دراهم، قال لي هاك باش تولي. خلص لي clandestin، هبطني حتى la gare تاع train. هبط la gare تاع train، ريزيرفيت، والحمد لله رانا لحقنا بخير وعلى خير، لحقت الحمد لله. وليدي هذا راح يشوف الماتش وضربوه. علاش لا؟ علاش هذا supporteur تاع المرادية علاش يضربوه؟ واش دار لهم هذا؟ وطلب السلطات يتعاقبوا هذا اللي دار هذا الشيء هذا، يتعاقبوا. وشو نقول لكم، الحمد لله على السلامة أكثر ولا أكثر.